السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي وإخواني، معكم المستشار أحمد عبد ماهر، المحامي بالنقد والباحث الإسلامي، في بث جديد عن الأئمة ومدى علم الأئمة. يؤسفني أنه كثير من الناس تقول لي أنا، يعني أنت هتفهم أكتر من الإمام أبو حنيفة؟ يعني انت هتفهم اكتر من الشافعي؟ يعني انت هتفهم اكتر من مالك؟ يعني انت هتفهم اكتر من ابن حنبل؟ هذه الاسئله الاربعه عن الائمه الاربعه تدل على ان السائلين لهذه او السائلون لهذه الاسئله يمشون على اربع، يعني ما عندهمش فكره عن حاجه، مش بني ادمين. ليه؟ اصلا لازم تفهموا انه فقه الائمه الاربعه لا يتجاوز فقه تلميذ المدرسه في السنه الثالثه الابتدائيه، بل هم يقولون من الخرافات ما لا يستطيع اي مخرف او مجنون خريج المستشفى الامراض العقليه ان يقوله ابدا، يعني ولا يستطيع مجرم انه يعني ينطق بيه. انما هؤلاء الاربعه اللي انتم بتتكلموا عليهم لازم تفهموا انهم في فقههم، ما انا عارف انه المسلمين لم يقرأوا فقه الائمه الاربعه، انما بس بيعظموهم ويعظموا مشايخ الازهر علشان هم دول اللي بيفهموا، انما كل الجمهوريه وكل الجمهوريات ما بتفهمش. ايه ده؟ يعني احنا بنتكلم في دين وعلم، يبقى مقياسه يجب ان يكون مقياس علمي وفقهي، مش مقياس عاطفي. يعني انا النهارده لما الاقي في فقه الائمه الاربعه انه قتل المرتد وقتل تارك الصلاه، وقتل تارك الصلاه ده ثلاثه منهم من الاربعه يقولوا يقتل حدا، والرابع اللي هو ابن حنبل يقول يقتل كفرا، يعني ما صلتش تبقى كافر. مش معنى كده ان انا بشجع عدم الصلاة، انما انا بتكلم عن حكم ازهاق روح اهم من الصلاة. ازهاق الروح ده مصيبة كبيرة. يعني ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. لازم تفهم انه كل السادة الصحابة اللي قاموا بالغزوات واللي بتسموه فتوحات، فحضراتكم لما تؤمنوا وتعظموا فقه الأئمة الأربعة الذي يقول بأنه لا يجبر الزوج على شراء كفن لزوجته المتوفاة ولو كانت فقيرة، ألا يكون ذلك فقه الندالة؟ يعني أنا أجوز واحدة 50 سنة مثلا أو 40 سنة أو 30 سنة وعايش معاها وبعدين تموت، فليست علي مسؤولية أن أقوم بتكفينها أو شراء كفن لها. ده من فقه الأئمة الأربعة. من فقه الأئمة الأربعة ليس على الرجل أجر طبيب ولا نفقة دواء لزوجته المريضة. من فقه الأئمة الأربعة غير قتل المرتد وقتل تارك الصلاة والجماعة دول تجد خرافات لا تصح أن تقال من طفل متشرد في الشارع، متشرد لم يلقى أي رعاية ولا حنان ولا أي حاجة، لا يفهم في الإنسانية. دي تلاقيها فقه عند الأئمة الأربعة. امال ايه؟ امال هقتل المرتد واقتل تارك الصلاه واقتل المسلمين واقتل الصحراء واقتل مش امال هعمل ازاي؟ ده هو كده. وزي ما قلت لحضراتكم الساده الائمه الاربعه يؤمنون باحاديث لا يصح ان يؤمن بها يعني
اقول ايه بس؟ يعني انا مش عايز اقول كلام ما يصحش، زي الكلام اللي ما بيصحش اللي انتوا بتقولوه عشان فخورين قوي، ويعني بتاخذكم العظمه كل العظمه بالائمه الاربعه ومشايخ الازهر، انما احنا هفق نقول يقولوا علينا كفار، ماشي. انما انا بقول لكم يعني مثلا هو لما شيخ الازهر أو متاسف شيخ ازهري يقول لك انه ارضاع الكبير ويرتب على ارضاع الكبير سنه، وبعدين تقول لي لا اصل ده كان خصوصيه لسالم. طب هو بيقول لك ان السيده عائشه عنده حديث بيقول كده، كانت تأمر بنات اختها ان يرضعن من الرجال من تحب ان يدخل عليها، والرسول عليه الصلاه والسلام دخل على عائشه في مره، حديث في كتب الصحاح، وجد عندها رجلا قال لها مين ده؟ قالت له ده اخي من الرضاعه. فهو قال ايه بقى؟ قال الرضاعه من المجاعه. يعني ايه الكلام الهبل ده؟ اي كلام فارغ بيتكتب في كتب، اي خيابه، وانتوا شايفين ان ده حديث صحيح وانه ما فيش بعد كده احسن من كده. ما فيش واحد يخش على مراته يلاقي راجل عندها، مين ده يا بنتي؟ تقول له ده اخويا من الرضاعه. يقوم يقول لها ايه؟ اصل الرضاعه من المجاعه. ايه يعني العبط ده يعني؟ ده حديث في كتب الاحاديث اللي انتم بتفخموها قوي وتعظموها قوي وتحتقرونا احنا. يعني هل الرسول عليه الصلاه والسلام امروا ربنا بقتال الناس حتى يسلموا زي ما بيقول الاحاديث؟ ولا الرسول عليه الصلاه والسلام ربنا سبحانه وتعالى امره بان يدعو الى الله بالحكمه والموعظه الحسنه ويجادل الناس بالتي هي احسن؟ ما قالوش ربنا سبحانه وتعالى ما قالش للرسول ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان؟ نخش احنا في الحرب كافة من العراق شرقا الى اسبانيا غربا ونقول اصل فتوحات؟ يا سلام، بقت فتوحات؟ امال اللي انا بكلمكم فيه ده انغلاق؟ ولا هو اللي قاموا بيه الصحابة والتابعين ده هو ده الانغلاق؟ ولا انا بقوله لكم ده هو الفتوحات؟ خلي بال حضرتك ان ربنا قال ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. انت بقى حضرتك شايف ان البخاري هو اللي بيهدي للتي هي اقوم؟ غور في داهية انت والبخاري بتاعك. ادي كل الحكاية، لانك كفرت بآية من كتاب الله، كفرت بالآية اللي بتقول ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. بس مسألة بسيطة خالص. انما ما بقولكش انا بقى، ما بقولش الشخص بعينه يا كافر وبتاع. انا ممكن على فكرة كلية الشرطة قريبة مني هنا، ممكن قوي اي محامي ياخد التليفون بتاعي ويعمل لك محضر وتخش السجن علشان بتشتمني شخصيا. انا بتكلم دلوقتي، بكلم مبني المجهول، لما حضرتك لما بتشتمني بتتكلم لمبني للمعلوم اللي هو انا حاسجنك، وانا محامي وعندي محامين. طب وليه؟ ليه نعمل كده؟ يعني ليه ما نبقاش مهذبين؟ هل الإسلام أمرنا بالتكفير وقلة الأدب؟ يعني هل الإسلام أمرنا نحن نفخر بالشيخ عشان انه اتعلم في الأزهر، إنما أحمد عبده ماهر لا نفخر به لأنه هو اتعلم في الكلية الحربية أو اتعلم في كلية الحقوق؟ طب ما أنا واخد شريعة في كلية الحقوق، دارس 4 سنين شريعة، دارس 4 سنين شريعة، درسوا لي فيها الإشراك بالله في ال4 سنين. ليه؟ لأنهم قالوا مصادر التشريع. كان عندنا كده مصادر التشريع إيه؟ القرآن، السنة، القياس، الإجماع، كده يعني. وده شرك بالله. التشريع لله وحده، إنما ما فيش حد ثاني يشرع. ما ينفعش الشيخ يشرع، أصل الإجماع ده مش تشريع، ده اجتهاد يصيب أو يخطئ. إنما التشريع تشريع، لازم تفهموا كده. يبقى إذن احنا ماشيين في الدين بالخرزانة والعافية وتنجح وتسقط وبتاع، ويدرس لك الشرك بالله جوه العلم. مصادر التشريع هي مصدر واحد هو القرآن الكريم، وما دونه اسمه هو ما دونه.
ما دون القرآن الكريم، اسمه كده. يعني السنة النبوية ظنية الثبوت، إنما القرآن قاطع الثبوت. إزاي تروح لظن الثبوت وتعليه على قاطع الثبوت؟ ده أنت مخبول البعيد. ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك ما فرطنا في الكتاب من شيء، بتقول له لا السنة تكمله، ده ناقص السنة، يلا كمله. بيقول لك ما فرطنا في شيء، بيقول لك وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. لا انا هروح للبخاري ومسلم والترمذي وابن ماجه والنسائي واحمد بن حنبل والشافعي ومالك مش كده ولا ايه؟ ده السبل اصلا. ان هذا القرآن لو انت انتبهت ليه هيهديك، هو نفسه فيه هداية، هتلاقي دماغك نورت. انما كونك اصلا ما تعرفش معاني كلمات القرآن دي مصيبة كبيرة، وانت مثلا عندك 40 سنة ولا 50 سنة ولا 30 سنة، لانك مهمل بس تعرف تكفر بس. يعني اعتقد ان انا قلت اللي انا عايزه، واعتقد ان انتوا فهمتوا الرسالة. استغفر الله لي ولكم، واسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم الهداية. شكرا جزيلا يا أخوة.